عندنا سباق، واللي يفوز من عندكم راح اعطيه هذا الباسكل. شوفوا هذا الباسكل وراكم هو هذا الهدية. فهمتوا لو لا؟ اتفقوا علي. هذا اصفر، اي واحد من عندكم يكسر اعطيه اصفر، اللي يكسر اعطيه احمر. فهمتوا لو لا؟ هسه راح تبلش. مستعدين؟ معقولة تعطينا هذا الباسكل وانت ما جايب لنا. اي واحد يفوز من عندكم ياخذ هذا الباسكل، فهمتوا لو لا؟ هسه تبلش البطولة. يلا كل من يتقسم اثنين باثنين. انا اريد داني وكنوش ومينا وهمي. احنا نريد الكل ردنا هناك، هم ما هناك. يا ولد جول من هناك جول من هناك، هو راح يصير تبديل الشوط الثاني هناك والشوط الثاني هناك، ماكو اي اختلاف. يلا كل من يتفق معك، يلا. اريد من عندكم تكسر ماكو، اي واحد يكسر من عندكم ترى طرد، فهمت لو لا؟ راح تبدا المباراة هسه. من الطابة. ارجع يا غادي، ارجع ارجع. جزاء. شنو هاي يا ضربة جزاء؟ شنو يا ضربة جزاء؟ شنو هاي؟ جزاء. لا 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 والله مو ضربة جزاء. صار ضربة جزاء. ماكو جزاء. شنو همك؟ هذا اخر انذار لكم، ما تنطرد، تحترم قوانين اللعبة، فهمت لو لا؟ يلا طوبة لكم. العب كنوش كنوش العب. رمية لكم. العب كنوش. امير زاوية لكم بسرعة، الوقت راح يخلص، يلا. مو جول. هذا مو تحكيم، هذا تحكيم، تحكيم. ارجع للفار، ارجع للفار عم ارجع، ارجع للفار ابوك. كاس العالم بقطر، انا حكموا بكيفي، مو جول. شنو حكموا بكيفك؟ ارجع يلا مير. عم بكيفي على الواحد. بابا خرجت يا غالي. اوكي يا امير، يلا. يلا امير العب. كلش عليه، كلش. بابا اثنين واحد، اخر هجمة لكم، يلا. كنوش كنوش العب لي، كنوش قوم كذا. ضربة حرة. امير تعال، هاي انذار لك، ضربة حرة لكم كنوش، اخر ضربة حرة. كنوش. لا هاي هاي كنوش. حطيت مرة. يلا بس. تتحرك قبل انهيها بسرعة، بس تتحرك قبل انهيها جزاءات. العب. جزاءات، فهمت ولا لا؟ يقول ياخذ هاي الهدية. هسه عاد راح اسوي قرعه. رايك؟ تضربون اول ضربه جزاء. مش بس تدور وسطها. بطل كنوشي، كنوش، انا صرت هاي الضربات قوية وهاي هدية. امير هاي اخر ضربة لك، اذا تضيعها هم ياخذون الهدية، فهمت لو لا؟ يلا. مبروك لكم، اخذتوا هاي الهدية تاخذوها لكم هسه باصين لكم، يلا. هاي الطوبة هم لك هدية. يلا.